يا هبوب النوج جات العصرية، حركت الإحساس بالقلب طوالي، ذكرتني بالديار الجنوبية، دار فيها المجد يفخر ولا يبالي، تحمي الحد الجنوبي ومحمية، دونها الشجعان رجلي وخيالي، الشرورة واسمها حي طارية، اسمها في صفحة العز يختالي، اسمها ما والله اليوم ناسية، كيف بنسى ديرتي فخر الأجيال، في ثراها بيوت الأجواد مبنية، مرتع الأخوان شما ومدهالي، عينها صب النجوم السماوية، ما تناظر غير نجم رقى عالي، دار فيها الطيب والمرجل حي، تجتمع الأقوال فيها والأفعال، غالية وسط الحنايا لها في، حبها في القلب حي ولا زال، منها لهبة النود عصرية، تشفي اللي بهموم وغربال، يا هبوب النود اللي جات عصرية، حركت الإحساس في القلب طوالي، ذكرتني في الديار الجنوبية، دار فيها المجد يفخر ولا يبالي، يا هبوب النود اللي جات عصرية، حركت الإحساس في القلب طوالي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.